السلام عليكم، معكم ايوب النحيلي. هذا الفيديو رقم 4 من تغوا كوميرسيال. في الفيديو رقم 3 كنا شفنا لي زاكتو كوميرس باغ ناتيغ، شفنا 3 ديال الاعمال التجاريه، واليوم غادي نشوفوا الكماله. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، الا كانوا كيجيكم الفيديوهات طوال ما عليكم غير تقولوها ليا باش نعرف راسي من رجليا ونقصروهم. الا كان كيعجبكم الشرح خاصكم تحطوها لي في لي كومونتير باش نعرف راسي واش نكمل ولا نحبس، حيت هذا الشيء بحال هذه الطريقه هذه ما يمكنناش اننا نكملوا بها. انني كنحط لي فيديو ما كنعرفش واش الناس عجبهم لي فيديو ولا لا. خصكم ضروري انكم تجاوبوا معايا وتقولوا لي واش فعلا الشرح عجبكم ولا ما عجبكمش. ما كاين حتى شي مشكل، ما عجبكمش تقول ما عجبنيش، عجبك تقول عجبني. يقول كان تفاعل على هاد لي فيديو غادي ندوزو لي ماتيغ الاخرين اننا نشرحوهم. ساليهم دروا كوميرسيال ندوزو ماتيغ وحدين اخرين ديريكت. هادشي الا كان تفاعل وعجبكم الشرح. بلا ما نطول عليكم دوزو الرابع عمل تجاري. La recherche et l'exploitation des mines et carrières اللي هي التنقيب عن المناجم والمقالع واستغلالها. التنقيب عن المناجم والمقالع واستغلالها sont des actes de commerce. التنقيب عن المناجم والمقالع وتستغلها هادو كتعتبر عمل تجاري. يعني تحفر الحفر من اجل الذهب، ملي تنقولوا مناجم ولكن كنحفروا باش نجبدوا الذهب، المعادن، الفوسفات، هادو اعمال تجاريه. المقالع بحال مقالع الرمال، بزاف ديال الامور يعني مقالع حتى هما كيتعتبروا اعمال تجاريه. حتى كذلك الصيد البحري وكذا حتى هو كيتعتبر اعمال تجاريه. 5 لاكتيفيتي اندستريال او ارتيزانال حتى هو عمل سون ديزاكت دو كوميرس. سون ديزاكت دو كوميرس اللي هما النشاط الصناعي او الحرفي، هو عمل تجاري. نشاط صناعي او الحرفي عمل تجاري باين. لو ترونسبور النقل. من تنقول لو ترونسبور سون النقل اي لو ترونسبور اي ان اكت دو كوميرس اللي هو النقل، هو عمل تجاري. شنو هو الترونسبور؟ طوبيسات، الكيران، الترانات، الطيارات، الترامواي، الطاكسيات، هادو كاملين كيتعتبروا عمل تجاري. حتى النقل المزدوج، الكاميونات، المهم زيد داكشي ما كيتسالاش. سواء نقل الاشخاص سواء نقل البضائع، سواء كنتي كتنقل الاشخاص سواء كنتي كتنقل البضائع، هادو كاملين كيتعتبروا اعمال تجاريه. ولكن النقل مثلا واحد لونتربريز كتنقل مثلا شركه الكابلاج عندهم ترونسبور كيمشيو يجيبوا العمال ديالهم، داك الترونسبور اللي كيجيب العمال ديالهم او ديال يعني المهم اي واحد العمال ديالك، يعني الموظفين بصفه عامه. النقل ديال الموظفين من الدار للشركه ولا ديال المهم النقل ديال الموظفين الادارات ولا هاد بحال هكاك. كيفاش نشرحها لكم؟ هاد المهم باينه، هادوك ماشي عمل تجاري، هذاك عمل مدني. الشركه غادي تنقل الموظفين ديالها باش تجيبهم ولا تنقلهم لشي بلاصه اخرى، هذاك ماشي عمل تجاري وانما عمل مدني. ولا مثلا واحد الجمعيه حنا كنعرفوا الجمعيه يعني ما محسوباش يعني شي حاجه الجمعيه هي التطوع، شي حاجه كيتطوعوا. الجمعيه عندها واحد النقل، هذيك الجمعيه كتنقل يعني كتنقل دوك الاشخاص ديالها اللي معاهم في الجمعيه. هذا ما كيتعتبرش عمل تجاري، ماشي اكت دو كوميرس. يعني كل ما يتعلق بالترانسبور في الجمعيات ماشي اكت دو كوميرس وانما اكت سيفيل. تيقولوا له بالعربيه عمل مدني بالتبعيه. ما عرفتش شنو هو بالفرنسي عمل مدني بالتبعيه، الا عرفت شي واحد يشرح لنا هادشي. فهمتوا؟ 7 عندنا لا بنك، لو كريدي اي لي ترانزاكسيون فينانسيير سون دي زاكت دو كوميرس. هادو اعمال تجاريه. شنو هما؟ البنك هو القرض والمعاملات الماليه، هي اعمال تجاريه. سواء تمشي تفتح يعني حساب، يعني القروض، تقديم قروض، اي حاجه متعلقه بالبنكه ودوك ديال الكريدي، دوك لي اجونس ديال الكريدي، اي حاجه متعلقه بهم كتعتبر عمل تجاري اكت دو كوميرس. حتى هادوك الجمعيات ديال السلفات الصغرى حتى هما اعمال تجاريه. واخا جمعيه حتى هي عمل تجاري. فوقاش قلنا النقل ماشي عمل تجاري، ولكن دوك الجمعيات ديال السلفات الصغرى والسلفات الكبرى، دوك الجمعيات كاملين كيتعتبروا اعمال تجاريه. دوك الاعمال اللي كيديروا كيتعتبروا اعمال تجاريه. المعاملات الماليه، شكون هما المعاملات الماليه؟ هما البورصه. يعني حتى هذوك يعني البورصه، يعني المثال ديال البورصه، هذوك هما الاعمال المعاملات
الماليه كيتعتبروا حتى هما اعمال تجاريه. مثال، نعطيو مثال في البورصه، الا كان داك العامل اما ان يكون العامل شركه تجاريه وكيتعتبر داك العمل هو عمل تجاري، يعني شركه تجاريه كيتعتبر هذا داخل في ما داخلش في اكت دو كوميرس باغ ناتور، وانما اكت دو كوميرس باغ فورم. المهم ماشي داخل، يعني انا عطيتكم غير هذا المثال هذا، يعني انا نكمل من حيث الشكل. دابا نشوفوا. المهم دابا نشوفوا اما غادي يكون بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال. المهم بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال، الا كان بيرسون مورال يعني شركه تجاريه، هذاك راه عمل تجاري. الا كان بيرسون فيزيك يعني شخص عادي بحالنا بحاله وشرى الاسهم. الا شرى النهار الاول، يعني اول مره شرى هذاك الاسهم وعاود فيه البيع، هذاك كيتعتبر عمل مدني عادي. شرا وعاود باع، يعني تعتبر عمل مدني. شرى شنو؟ شرى اسهم، ماشي شرى شي موبل ولا شرى شي حاجه، شرى وباع، عمل مدني، اكت سيفيل. ولكن داك البيرسون فيزيك، داك البيرسون العادي بقى كيشري كيعاود كيشري داك الاسهم، كيشري ويعاود كيشري كيعاود، هنا كيتحقق لنا كيولي عمل تجاري. شتو الفرق؟ الا شرا المره الاولى وباع وكذا وهذا، المهم كيتعتبر عمل مدني. ولكن بقى كيمارس داك الحاجه لمده طويله، كيتعتبر عمل تجاري. واضح؟ ندوزو ل 8 لي زوبيراسيون داسيرونس ا بريم فيكس. لي زوبيراسيون داسيرونس ا بريم فيكس سون دي زاكت دو كوميرس. شنو هما؟ عمليه تامين بالاقساط او على الاقساط التعالى بالا. عمليه تامين بالاقساط ثابته، هذيك على غير زايده. عمليه تامين بالاقساط ثابته، هذوك لي زاجونس ديال عمليه التامين هذوك كيتسموا يعني اعمال تجاريه. وعندنا التامين كينقسم لنا لجوج ديال الاشياء، ديال الاشياء. هنا كنهضروا على البريم فيكس، يعني عمليه كنهضروا على عمليه التامين بالاقساط الثابته. ولكن عندنا عمليه التامين بالتعاوني او التعاضدي، يعني المهم هاد العمليه التامين بالاقساط الثابته هو عمل تجاري. ولكن عندنا واحد العمل واحد اخر اللي كيتسمى عمليه تامين تعاوني او تعاضدي بحال هكا. هذا ما كيتعتبرش عمل تجاري ولكن عمل مدني بحالاش. ولكن الموضوع ديالنا راه ماشي هو هذا، الموضوع ديالنا هو العمليه التامين بالاقساط الثابته اللي هما لي زوبيراسيون داسيرونس ا بريم فيكس. نعطيو مثال باش تفهموا وندوزو. الوكالات ديال التامين كيتعتبروا اعمال تجاريه. شكون هاد الوكالات؟ هما هاد اجونس كدا، المهم داكشي عمليه يعني زوبيراسيون داسيرونس، هادوك اعمال تجاريه. ولكن ضمان اجتماعي وكذا هذاك عمل مدني. فهمتوا دابا؟ يعني الضمان الاجتماعي عمل مدني، ولكن هاد لاجونس اللي عندنا لي جاجونس هاد العمليه ديال التامين بالاقساط الثابته هادوك اعمال تجاريه. فهمتوا؟ دوز لسعود. Le courtage, la commission et tout autre opération d'entremise. يعني هادو اعمال تجاريه سون دي زاكت دو كوميرس اللي هما السمسره والوكالات بالعموله وجميع العمليات الوسيطه الاخرى. السماسريه هادوك تيديروا لنا عمل تجاري كنعتبروهم تجار. السمسره هو واحد العقد يكلف بموجبه السمسار من طرف شخص للبحث عن اخر لربط علاقه بينهم. قصد ابرام العقد والسمسره هي عمل تجاري تقوم على الوساطه بالمقابل. هو واحد الشخص كيكلف لنا، كنمشيو عند السمسار مثلا بغينا نكريو شي دار، كنمشيو عنده كنقول له عافاك واش عندك شي دار. هو كيتوسط لنا ما بين جوج الاشخاص، واحد محتاج لواحد الحاجه والاخر عنده ديك الحاجه، هو يعني وسيط، وكيلاقينا مع بعضياتنا وكنتفاهموا وكنعطيو واحد العموله ديالو، يعني واحد القدر ديال المال اللي اتفقنا عليه. هذا تعتبر تاجر او عمل تجاري. دابا الوكالات بالعموله هي توكيل تاجر على ان يتعاقد مع الغير باسمه الخاص ولكن لحساب موكله. ويعتبر الوكيل بالعموله تاجر لانه يقوم بالوساطه بين منتجين او تجار، يعني اما تاجر كبير وتاجر صغير من اجل الربح. هو كنوكلوا واحد التاجر باش يتعاقد لنا مع واحد الشخص بالاسم ديالو، ولكن الحساب ديالي مثلا انا، ولكن غادي ياخذ واحد العموله. هذا هو الوكالات بالعموله، يعني تيدير الوساطه وكتعتبر اعمال تجاريه. ايضا الوكالات التجاريه
حتى هي اعمال تجاريه، كتعتبر عمل تجاري. اما الممثل التجاري، الممثل التجاري ماشي تاجر وانما اجير، ما كيتعتبرناش تاجر وانما اجير، لان العمل ديالو ليس تجاريا. المهم فهمتي، تعمقنا في هادشي ديال السمسار وداك الشيء، المهم تعمقنا فيه، فهمتي. وهادشي كلشي راك عارف من اجل الفاليداسيون. دوز لسعود، دوز ندوزو ل10. 10 l'exploitation d'entrepôts et de magasins généraux sont des actes de commerce. استغلال المستودعات والمخازن العامة هي عمل تجاري. هذه راها باينة. دوز ل11. 11 l'imprimerie de l'édition quelconque, soit la forme et le support, sont des actes de commerce. قال لك الطباعة والنشر بجميع أشكالها ودعائمها هي أعمال تجارية، سواء طباعة على الأوراق، سواء طباعة على الثوب، طباعة على الحائط، أي حاجة جاتك في بالك، المهم ديال الطباعة بالدعائم ديالها والأشكال ديالها، المهم هي عمل تجاري. دوز ل 12. 12 le bâtiment et les travaux publics عفوا sont des actes de commerce. البناء والاشغال العامه، البناء والاشغال العامه حتى هي اعمال تجاريه باينه. دوز 13 les bureaux. 13 les bureaux et agences d'affaires, de voyage, d'information et de publicité sont des actes de commerce. هي عمل تجاري. شنو هي؟ مكاتب ووكالات الاعمال والاسفار والاعلام والاشهار، هما كاملين اعمال تجاريه باينه. Deux. La fourniture de produits et services sont des actes de commerce. هادو أعمال تجارية. التزويد بالمواد والخدمات باينة. الفورنيسور تا هو كيتعتبر عمل تجاري. acte de commerce باينة. دوز 15 l'organisation du spectacle public تا هي عمل تجاري. شنو هي l'organisation du spectacle؟ تنظيم الملاهي الليلية هي عمل تجاري. ولكن الفنان اللي كيخدم في دارو هذا ماشي عمل تجاري وانما عمل مدني. وديك الملاهي المجانيه اللي كتكون عندنا في الحدائق، دوك الملاهي اللي كتكون عندنا في الحدائق حتى هذيك اعمال مدنيه وماشي اعمال تجاريه. المهم شي حاجه اللي بالمجان اعمال مدنيه وليست تجاريه. عندنا تنظيم الملاهي الليليه، داكشي اللي هي المهم بيناتنا راكم عارفين، اللي كتدخلهم بالفلوس وكذا واللعيبات، هادوك اعمال تجاريه وماشي غير لي ديسكو دريك وكذا. المهم جميع الملاهي حتى لكان لافوار كذا، المهم داكشي كامل كيتعتبر عمل تجاري. اي حاجه كتخلص فيها في هادشي ديال الملاهي الليليه عمل تجاري. شي حاجه اللي مجانيه عمل مدني. دوز 16 لا فوند اون شير بيبليك حتى هو عمل تجاري. اكت دو كوميرس اللي هي البيع بالمزاد العلني. البيع بالمزاد العلني ما فيه ما يتشرح. البيع بالمزاد العلني او الدلاله هو عمل تجاري. دوز لا ديستريبيسيون دو ديليكتريسيتي اي دي غاز حتى هو عمل تجاري، يعني توزيع الماء والكهرباء والغاز حتى هو عمل تجاري. دوز 18 لي بوست اي تيليكومونيكاسيون حتى هي اعمال تجاريه، يعني البريد والمواصلات اعمال تجاريه باينه. دوز لا دوميسياليزاسيون. 19 لا دوميسيالياسيون. 19 لا دوميسيالياسيون، لا معنكش هادي، لا دوميسيالياسيون اللي هي التوطين حتى هي عمل تجاري. هادي عاد زادت، هاد 19 عاد زادوها في القانون الجديد. قلبت عليها صراحه الله باش نكون معكم واقعي، لقيت الشرح ديالها اللي هي التوطين بالعربيه. شي حاجه فوق هكا ما نقدرش نزيد. بغيت شي واحد يعني الا كان شي واحد كتعرفوه من دغوا فرونسي ولا دغوا عربيه بغى يشرح لنا طاقيوه يشرح لنا، ولا عيطوا له يشرح لنا في لي كومونتير، ولا كان شي واحد يعني فاهمها ولا فاهم الدوميسيالياسيون ولا كذا يشرح لنا على الراس والعين، ما كرهناش. المهم لا دوميسيالياسيون لقيتيها عرفها بانها عمل تجاري. الا فهمتيها انت شرح لنا. ما انا شي حاجه اللي ما فهمتهاش، ماشي ما فهمتهاش، ما عنديش عليها واحد الباكاج، ما غاديش نقول لك راني كنفهمها ونصنطحك فيها.
هادشي راه علم، راه خصك انت تمشي للفاليداسيون تعرف داكشي داي معاك داكشي مزيان. المهم لحد هنا هاد الاعمال التجاريه ب 19 كاين اللي شارحه راسها براسها، بحال توزيع الماء والكهرباء بحال والغاز، هذيك شارحه براسها براسها يعني ما فيهاش المشكل. كاين شي حاجه اللي فيها تعني كنشوف فيها القوالب راني شرحتها وبالديتاي وقلبت فيها وعطيت فيها امثله، يعني هادشي راه واضح وباين ما تحتاجش عاد تزيد يعني كذا. ولكن الا كانت عندك شي حاجه انت شي امثله بحال هكا ولا كذا ولا هذا وبغيتي تزيدها لينا، الله يجازيك بخير، ربي اللي يجازيك. ولا كان شي حاجه المهم اللي تعاوننا فيها مرحبا على الراس والعين ندوزو. قال لك à partir de cette énumération on peut opérer un regroupement et distingue l'activité commerciale dans 3 secteurs principaux à savoir. قال لك من خلال هذه القائمه اللي قرينا يمكن لنا نجمعوا او نميزوا نشاط تجاري، نشاط تجاري باغ ناتور يعني بالطبيعه ديالو، دائما حنا نشاط تجاري بالطبيعه ديالو اكت دو كوميرس باغ ناتور. عقلوا حنا دابا في اكت دو كوميرس، هادشي كامل اللي قرينا اكت دو كوميرس باغ ناتور يمكننا نجمعوهم في واحد القائمه او المجموعات او جروبات، يمكننا نجمعوهم اللي قال لك هنايا 3 سيكتور اللي هما لا ديستريبيسيون يعني التوزيع، لا برودكسيون انتاج، اي لي سيرفيس اللي هما الخدمات. نمشيو l'activité de distribution constitue une activité commerciale l'achat pour revendre، هي واحد l'activité واحد النشاط تجاري كتشري باش تعاود تبيع. كمل ainsi lorsque les biens sont acquis dans la perspective et les revendre en réalisant un bénéfice nous sommes en présence d'une activité en nature commerciale. قال لك سيدي من كيتم او عندما يتم شراء السلع او لي بيان باش نعاودو نبيعوهم ونربحو فيهم، فحنايا كنديروا واحد العمل تجاري او واحد النشاط تجاري باغ ناتير طبيعي بالطبيعه ديالو. Cependant, l'achat pour revendre suppose 3 éléments. À savoir un achat, un revend et un but spéculatif. يعني عندنا l'achat وعندنا إعادة البيع revend et un but spéculatif، هدف المضاربة أو المقامرة أو سميها كيف ما بغيتي. أول حاجة premier élément l'achat. L'acheteur qui revend est un intermédiaire en amont. Il se procure des biens et en aval et il les revend. اسمعوا لي قال لك أي حاجة يعني أول حاجة الشراء، اللي كيشري ويعاود يبيع هو واحد الوسيط، هو كنسميه هو وسيط كيشري يعني كيما قال بالتدقيق كيشري من المنبع يعني من سوق الجمله، كيشري من المنبع وكيعاود يبيع لنا في المصب، يعني في داك فين كيتباع داكشي بالتقسيط كيشري من الجمله يعاود يبيع بالتقسيط يعني من المنبع والمصب. باينه. دوزيام élément la revente juridiquement c'est l'indice d'une activité commerciale، يعني إعادة البيع قانونيا هو واحد المؤشر ديال بأنه عندنا واحد النشاط تجاري، مؤشر ديال أنه عندنا واحد النشاط تجاري. كلشي باين ندوزو هادشي راه شرحناه صراحة الله، غير الأستاذ زاد بغى باش يزيد يشرح لك باش ما عندك مين تشدو الصراحة. Troisième élément le but spéculatif, c'est-à-dire que l'activité d'achat et de revente doit être exercée en vue de réaliser un profit, c'est-à-dire un bénéfice. Cette dernière exigence est implicitée dans les textes du code de commerce. سمحوا لي راني بحوح والله الصوت ديالي راه بحوح وفي نفس الوقت في القرايه ديالي ماشي هي هذيك. المهم بيت سبيكيلاتيف او هدف المضاربه يعني كتضارب ماشي بكروشيات ولكن كتضارب ما بين ثمن البيع وثمن الشراء. داك الثمن باش شريتي كتحاول انك تضارب تدخلو كومبو مع انت داك الثمن ديال البيع، وداك الثمن ديال البيع خصو يغلب الثمن ديال باش شريتي واحد ستيلو بدرهم خصك تبيعو ب2 دراهم، يعني شريتي بدرهم ثمن البيع هو درهم ولكن خصك تبيعو ب2 دراهم باش تسمى ربحتي فيه. يعني هذا هو هدف المضاربه. مشات هاد المضاربه من هذا الشيء يعني تمارس واحد الحاجه من اجل تحقيق الربح، وهذا هو شرط من الشروط ديال المدونه، هذا شرط من شروط ديال مدونه التجاره وديجا هضرنا عليهم قبل صراحه الله. دابا سالينا من لاكتيفيتي ديال لا ديستريبيسيون ندوزو لاكتيفيتي
ديال لو برودكسيون l'activité de production. غادي معايا. Il s'agit de l'industrie qui achète des matières premières et vend des produits finis ou semi-finis. شنو الفرق ما بين la distribution et la production؟ la distribution كتشري وكتعاود تبيع بكل بساطه. كتمشي تشري واحد الحاجه انت ما كتصنع ماشي شي وزه، كتصنع باش تعاود كتمشي تشري وتعاود تبيع. لا برودكسيون كتشري لا ماتيير المواد الاوليه وكتصنع وكتعاود تبيع لنا واحد البرودوي فيني او سومي فيني، واحد المنتوج نهائي او شبه نهائي. هذا هو الفرق ما بين البرودكسيون او لا ديستريبيسيون. قال لك لاندستريال او الصانع هو اللي كيشري الماتيير بروميير، هو اللي قلنا، او المواد الاوليه، وكيبيع لنا البروجي، يعني داك البروجي فيني او سومي فيني. باين دوز. Contrairement aux commerçants qui spéculent sur la différence entre le prix d'achat et de vente. شنو العكس ديال التاجير هو اللي كيتضارب ما بين الفرق ما بين البيع، الثمن ديال البيع والثمن ديال الشراء، الثمن ديال الشراء والثمن ديال البيع، هو اللي قلنا ديجا عكس هادشي عاد شرحتو. يعني الكوميرسون التاجر كيشري واحد الحاجه وكيبقى يحاول يضارب وكذا باش يبيع بواحد الثمن اللي هو غالي على داك الثمن اللي شراه هو باش يربح. اما هذا لاندستري الصانعه وكذا كيصنع لنا كيصنع وكيبيع. نكملوا. L'industriel transforme la matière première et établit le prix de vente en tenant compte de ses frais d'installation et de main d'œuvre. هادشي راه هضرنا عليه في الصراحه اللي قرينا في اس3. يعني الصانع او لاندستري هذاك اللي كينتج كيشد لنا لا ماتيير بروميير وكيعاود انه ينتج لنا بها واحد البرودوي، وداك البرودوي يعني ملي كيساليه كيحاول انه يحيد العمل ديالو، العمل ديال اليد، العمل ديال لي ماشين وكذا، وهذا كيجمع داكشي كامل وخصو يبيع بواحد الثمن اكثر من داك الثمن اللي طاح عليه هو في كل شيء. سومي فيني بحالاش هانتوما سومي فيني، يعني واحد بروجي سومي فيني هو ماشي منتوج نهائي. يعني انا كنصنع واحد المنتوج مازال غادي يصنع واحد نبيعو لواحد الشخص، داك الشخص يصنع به واحد الحاجه اخرى اللي هي منتوج نهائي. هذا هو سومي فيني. الا ما فهمتيش شي حاجه دير بوز وعاود رجع، حيت راني شرحت بالتدقيق. يعني دير بوز وعاود رجع داك الشيء بشويه عليك. نكملوا. لاكتيفيتي دو سيرفيس. ديجا شرحنا دابا حنا في لاكتيفيتي دو سيرفيس présentant une importance réelle au Maroc. Les activités de service sont extrêmement variées. قال لك نظرا للاهميه ديالها في المغرب، هاد لاكتيفيتي دو سيرفيس، فالانشطه ديال الخدمات متنوعه بزاف هنا في المغرب. في المغرب عندنا بزاف ديال الانشطه ديال الخدمات، ومنها عدد اللي هما مثلا on peut citer à titre d'exemple les activités de transport, de location, de dépôt et de garde, et l'activité financière et les activités d'intermédiaire. قال لك كتبين لنا النقل، التأجير، التخزين والحضانه والانشطه الماليه والوساطه. المهم ما نتقاداوش الا بقينا هنايا زيد. وهنا غادي نكونوا سالينا لاك دو كوميرس بار ناتير اللي شفنا فيهم 19 ديال الاعمال التجاريه، وقسمناهم 3 ديال الانواع او 3 ديال لي سيكتور اللي هما l'activité de distribution, l'activité de production et l'activité de service. ما تنساوش كيف العاده الا كان عندك اي معلومه بغيتي تضيفها لينا ما كاين حتى شي مشكل، ما عندناش مشكل. الا كان عندك شي تصحيح او شرح بطريقه اخرى باش تساعدنا ما كاين حتى شي مشكل. الا كان عندك يعني واحد التقييم ما نكرهوش تعطينا واحد التقييم لهذا الفيديو من ناحيه ديال الشرح ومن ناحيه ديال واش كاين شي تطور، كيبان لك شي تطور ما بين فيديو وفيديو ولا باقيين في بلاصتنا. وما تنساش كذلك تقدم لنا شي نصيحه وتبارطاجي مع الاصدقاء ديالك. كما قلنا ديما الى عجبك هادشي وشتي بانه نقدر انني ندير لكم دي موديل وحدين اخرين، يعني الا كان التفاعل ديالكم مع هذا الموديل ديال دغوا كوميرسيال، الا كان التفاعل ديال هذا الدغوا كوميرسيال كاين تفاعل معاه مزيان وكذا وهذا، غادي نتشجع باش انني ندير لكم موديل واحد اخر. يعني غادي نسالي الدغوا كوميرسيال مباشره ندير موديل واحد اخر، ولا كان تفاعل يعني التفاعل ديالكم يخليني نكمل لاقصى درجه باش انني ندير لي موديل كاملين ديال اس 4. ما تنساوش انكم تفاعلوا مع الاصدقاء ديالكم، تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، في نفس الوقت انكم تدخلوا لاشين و
وتبارطاجيوها مع اصحابكم باش نوصلوا للهدف اللي هو 1000 ابوني، باش تبقى لاشين. ومن بعد ما يعني حيت لاشين دابا فيها شي 300 وشي حاجه، خاص توصل الشروط اللي كتحطهم اليوتيوب هو انك خصك توصل 1000 ابوني. ولا من بعد يعني ملي كدوز الفتره ديال المده كيتحيدوا لي شين اللي هما شاكين فيهم، لحقاش 1000 ابوني كتكون مشكوك فيك. الا بغيتو لاشين تبقى حاولوا انكم توصلوا ل 1000 ابوني. وشكرا بزاف لكم، وفعلا انا فرحان، واقسم بالله حتى فرحان بزاف. واخا انا حاليا النفسيه ديالي محطمه شويه، ولكن انا فرحان حيت شرحت الدروه كوميرسيال واحد الحاجه اللي هي كانت نقطه ضعف بالنسبه ليا. وكنت كنمشي نسول الناس اللي تبارك الله كنشوفهم فاهمين وكذا، نسولوا على شي حاجه في الدروه كوميرسيال ولا في كاع لي ماتيير تيوريك، ممكن كيتعامل معايا بواحد الطريقه اللي هي خايبه. وانا ما بغيتش هادشي يتعامل معكم ولا يوقع معكم عليها. انني حاولت انني نتغلب على الخوف ديالي، ونتغلب على داك النقطه الضعف ديالي، باش انني نشرح واحد الماتيير اللي كانت كتشكل ليا خوف وكنت كنهرب منها ديما، وفي نفس الوقت باش يكون تحفيز لكم وتشجيع لكم حتى نتوما ما تخافوا حتى شي حاجه. اي نقطه ضعف ديالكم نوضوا واجهوها، وان شاء الله راه ما يكون غير الخير. الا بالكم بانه كاين واحد تحسن، وكاين بانه كيبان لكم بانه كاين واحد الشرح اللي هو زوين، ما تنساوش انكم تقولوها، لحقاش هادشي كيشجعني. وفي نفس الوقت كنتظر التقييم، لحقاش انا كنشرح دابا وما عرفتش التقييم ديالكم، وهادشي مهم بالنسبه ليا. ضروري فهمتي، ضروري خصك تحطوا وتقولوا الله يجازيكم بخير باش نعرف راسي من رجليا. الوغ شكرا بزاف، استعتكم بروكا، نتلاقاو في الفيديو الجاي.